السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاع تكونوا غاية ومرحبا بكم في قناتي، قناة cuisine ميليسا اسيل. اليوم جبت لكم وصفه تاع العسل. شوفوا هاد la recette ما غاديش تبدلوها، راني sûre منها. recette سهلة بزاف وما فيها والو، ما فيهاش مكونات كاع بزاف، والعسل هذا يقعد كيما هو، ما يتسكر لكم ما والو، لو كان يقعد 3 mois يقعد كيما هو. انا هاد الوصفة راني معتمدتها وما نبدلهاش كاع. المهم هنايا شيرات غادي تجيبوا 2 كيلو تاع السكر، وغادي ديروا معاه حبه تاع الليم تكونوا مقطعينها هكا شغل شرائح كيما هكا، وتزيدوا عليها قرفه عود، ما تحقوا ولا مسكه حره لا والو. المهم هنايا غادي نديروا السكر تاعنا في الكيكوطه، ونزيدوا عليهم اليوطرو تاع الماء، ونزيدوا عليهم هذاك الليم والقرفه. هذا مكان غادي نبلعوا عليهم في كيكوطه، دوك تشوفوا بعينيكم العسل تاعي كيجي. شوفوا غادي نفرغ هذاك السكر، نزيد عليه الليم والقرفه، هذا ما نحتاج، ما غادي ندير فيه والو غير هادو، ونزيد عليه اليوطرو تاع الماء، نديرو يوطرو تاع الماء. هنايا غادي نفرغ عليه ونخلطه غاية، ندخل داك السكر في الماء كما راكم تشوفوا، ومن بعد نحطه فوق النار. هنايا النار ما تزيدوهاش، ماشي بزاف وماشي قليله، تكون نار متوسطه. نبلعو كيكوطه تاعنا كي تبدا تدور نحسبوا لها 45 دقيقة، 45 دقيقة نجو نيشان معاه كيما راكم تشوفوا. دركا درت كيكوطه تاعي، وهنايا كي طابلي درت ال réveil تاعي 45 دقيقة، حليت عليه. شوفوا العسل كيفاش يجي، شوفوا كي راه طايب، شوفوا كي داير. هنايا ما يبان لكمش خفيف، parce que كي يكون حامي ما غاديش يبان لكم، خلوه حتى يبرد باش تشوفوا ال texture تاعه نيشان، يجي شغل ثقيل، ما يجيش خفيف كيما هكا. هو شوفوا la couleur تاعه راهي شابه. المهم هنايا ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي، واللي ما دايرة abonnée في la page تاعي دير abonnée في اليوتيوب، وعندي même في التيك توك. وشوفوا هنا كي عمرتها في البوقالات. ودرك ما عليا غير نقول لكم سلام.